السلام عليكم اخوان، تحياتي لكم. اي واحد كيدعم صفحة MC موسى وصفحة موسى فلوكس، عندي جوج صفحات الاخوان. يعني اللي كيشوف هذا الفيديو من صفحة MC موسى، غنحط لكم الرابط ديال صفحة موسى فلوكس في اول تعليق، دخلوا ليها الاخوان، مرحبا بكم. كما كتشوفوا الاخوان، وعدتكم انني نقول لكم المشروع النموذجي. هاد الفيديو ما عرفتش بالضبط فين غنحطو، ربما في صفحة موسى فلوكس، تما فين وعدتكم انني غنحط لكم هاد الفيديو هذا. ايوا الاخوان، كيف ما كنقول لكم، الدجاج فيه ما يدار، فيه الخير تبارك الله. اللي بغى يخدم على راسو راه كاين ما يدار. يعني هكاك كيكسب، يعني اللي بغى يتوكل على الله وبغى يدير مشروع راه كاين ما يدار الاخوان. مثلا عندك واحد اتساع ديال واحد 100 متر ولا 80 متر ولا 50 متر على الاقل. انا عندي هنا تقريبا شي 90 متر، شي 120 متر الاخوان تقريبا. ندير فيها هاد الكوري، هذا هو الكوري الصغير، تما كروف فين كيبيضوا. ولا قرقات شي دجاجه بلديه كنقرقها فيهم. هانتوما اللي متبع معنا في الصفحه راه يعرف هادشي كامل. هادو بياضات، وحتى هادوك راه كيمشيو يبيضوا فيه. ومؤخرا لقيت واحد 60 بيضه بيضنها ليا من مور هاد الحيط هذا، هاد الكرياج هذا، كانوا كيتخلواو تما وكيبيضوها. المهم كيف ما كنقول لكم، الدجاج فيه ما يدار. اللي بغى يخدم على راسو غيشري واحد 50 دجاجه فلوس. ننصحكم انا تشريهم فلوس، عندهم شهر او شهرين يكونوا مزيان. انا الاخوان راه غادي يخدموا لكم خير. يعني الا شريتي واحد 50 فلوس لا قدر الاستطاعه ديالك، مثلا تشري 50 فلوس او 60 فلوس او 100 فلوس كاع، هذيك 100 فلوس تعيش لك منها غير 80 فلوس، راه الخير هذا. انا راه قلت لكم الاخوان شحال شريت في الاول، راه شريت 140 فلوس، 140 فلوس باقي ما وصلتهاش للدار، ماتت ليا 80. ما شريتها في حراره في شهر 8. ما فهمتش الاخوان، ماتت ليا ديك 80 وما بقاش فيا الحال الاخوان. قلت عوضني الله، والحمد لله عوضني الله فعلا خير، عوضني فيهم. كما كتشوفوا الحمد لله شاطت لنا واحد 22 دجاجه وشي 20 فروج ولا 25، كنت بعت منهم فرارج. وكانوا من هذيك، كانت من هذيك 140 بقات ليا 60. هذيك 60 كانت كل مره كتمرض وحده، كتموت وحده، كتمرض وحده، كتموت وحده. بحال مؤخرا راه مرضات ليا دجاجه في يومي كبيره الاخوان وماتت ليا. طلبت الله يعوضني فيها خير، والحمد لله كاين العوض من عند الله. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. الا درتي مثلا اخوان 50 دجاجه، راه عاشت لك هاد 50 دجاجه وبقات كتعطيك غير 35 بيضه في النهار اللي هي 75%، راه ما ساهلاش الاخوان. ولا لقيتي عشيرك اللي عنده فقاصه وكتخدم معاه كتدفع له البيض، داكشي اللي عندك اللي وجد كل اسبوع او اسبوعين تدفع له، راه غادي يخرج البيض مزيان، يخرج مخصب. يعني البيض ديال الذكور كيضربوا بعضياتهم، راه غادي تخدم معاه مزيان. الا بعتي البيض ديالك اخي بواحد 4 دراهم، راه تبارك الله راه الخير هذا. 4 دراهم الا بعتيها في 35 بيضه، راه انت راه تبيعها ب3 دراهم وعندك الربح واش كسب كليان، حيت الذهبي كيدير 4 دراهم والفضي كيدير 3 دراهم. يعني الا بعتي حتى بحالك بحال الفضي غتبيع 35 درهم، 35 درهم، 35 درهم، 35 درهم، 35، 70 و35 درهم هي 105 دراهم. 105 دراهم غتحيد واحد 20 درهم ديال الاكل ديالهم ولا 25 درهم، وتشيط لك اسيدي حتى 75 درهم في النهار، راه تبارك الله الخير هذا. ولا حضنتي مثلا كانوا عندك شي دجيجات بلديين، درتي دجاج بلدي مثلا، عندك اسيدي درتي دجاج بلدي واحد 20 دجاجة ولا 15 دجاجة بلديين، كيعطيوك تا هما البيض في نفس الوقت، وكتحط لهم البيض اللي قرقات كتحط لها البيض، يعطيك البيض تا هما دوك البلديات كتبيعو في السوق الاستهلاك، اولا كنتي مدير لهم فراج مزيانين هادوك البلديات راه كتقرقهم هذاك البيض ديالهم عاوتاني، اولا كتبيعو شي واحد على اساس انه خليط السلالات، تبيعو له ثاني ب2 درهم و50، راه ثاني تبارك الله. هادشي اللي كاين الاخوة، راه كاين ما يدار. اللي بغى يخدم على راسو يتوكل على الله راه ما غاديش يندم الاخوة، راه تبارك الله راه الخير هذا. يعني انا تبارك الله عندي 22 دجاجة الحمد لله، واخا ما كنبيعوش البيض دابا حيت انا ما جالش ما مقابلهمش، انا خارج خدام. والبيض راه عندي دابا مجموعة تبارك الله شي 200 بيضة، 200 بيضة راه بغيت نبيعها لشي واحد عنده فقاصة، كنقلب ما كانش عند فحال السوق ماشي مشكل، المهم انني ما نتكوسرش فيها، غندفع هذيك 200 بيضة للسوق غتجيب لي تقريبا هذيك 300 درهم، راه خير هذا 300 درهم راه زوينة. وكانت مثلا نبيعو شي واحد خور 200 بيضة في 200 بيضة في 200 بيضة راه 600 درهم. وبعض المرات كيجي عندنا client الاخوان كيبغيو واحد النوع الدجاج كنبيعو لهم 3 دراهم 4 دراهم على حساب client، على حساب معرفة. الناس ما عارفينش ال domaine مزيان، صافي كتبغي تولعهم باش ملي جا عطاك 3 دراهم كتبيعلو، عطاك 4 دراهم كتبيعلو، وكتولع انت وكتولع الناس وكيسر لك الله. هادشي اللي كاين. وراه ما كياكلوش هذيك الشي ماكله بزاف عاوتاني، راه اللي كياكلو البلدي كياكلو هادو، وهادو كياكلو قل من البلدي. البلدي راه خلاي، البلدي كياكل بزاف. ها هو البلدي الميزة اللي فيه ديالو زوينة هو القرق، يعني تقرقو على البيضات راه كيعطيك فليلسات، هادوك فليلسات كتستافدو منهم نفس الوقت الاخوان. يعني راه تبارك الله راه دابا عندي واحد الدجيجات رانا كنحط فيديوهات ديالهم راه نتوما كتولعو فيهم، راه تبارك الله 5 و حطينا تقريبا 50 بيضة عايشة منها شي 38 فلوس، راه الخير هذا تبارك الله. ودابا ان شاء الله راه قراب يحضنوا واحد الجوج غنحضنوهم، باغي ان شاء الله في هذا العيد الكبير هذا نشري شي 10 دجاجات بلديات، يعني اللي حضنات نحضنها. ومن هاد اللحظة من نهار اليوم راني بديت كنجمع البيض شنو سميتو الحضانة ديالي، باش ان شاء الله في العيد غنديماريها، الاسبوع القادم غنديماريها ان شاء الله. وهادشي اللي كاين الحباب، وتحياتي لاي واحد كيسبورتي فيديوهات ديالنا، والسلام عليكم.